علاج الصدفية بالأعشاب. يعتبر خل التفاح أكثر علاجات طبيعية لعلاجات الصدفية، وخاصة في فروة الرأس. يخفف الخل في الماء وعدم استخدامه مركزا. استخدم حمام ملحي، ماء فاتر مع ملح البحر الميت أو ملح إبسوم، كوبين من ملح إبسوم وكوب من ملح البحر الميت، نضيفهم إلى مياه الاستحمام لمدة 15 دقيقة. يزيل القشور ويخفف الحكة. استخدام حمام الشوفان، يعتبر الشوفان يحتوي على فيتامينات ومعادن فعال لتخفيف الحكة والإحمرار. 4. دهون الأوليفيرا أو الصبار، يوضع على الجلد المصاب بالصدفية مرتين يوميا. وأيضا عنب الأوريغون، ولاستخدامه يفضل استشارة طبيب. وأيضا زيت شجرة الشاي، يخفف من حجم الصدفية. 7. حبوب زيت السمك وحليب الشوك والزيوت العطرية، وتجنب العطور.